الصورة اللي خلات بنادم انه يتصدم في هادشي اللي واقع. وفعلا ملي غتدخلوا لجوجل غادي تلقاو الصورة هذه منتشرة بزاف، وخصوصا في ال social media بحال الفيسبوك، بحال اليوتيوب. وهذا السيد هذا بالضبط اللي تفاجئ بالارض ديالو في واحد الحفرة اللي خلاها بالضبط هذاك الزلزال، واحد الحفرة اللي كبيرة بزاف، ماشي الحفرة اللي هي عاديه، خلات الساكنة انهم يتفاجئوا ويركب فيهم واحد الرعب اللي هو كبير بزاف. فمول الارض اتصل بالامن باش انهم يجيو لعين المكان، وحتى هما تفاجئوا بهاد الحفرة هذه اللي هي كبيرة بزاف، اللي كيقول بانها 60 متر تقريبا.